السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم السيد 07. هذا الفيديو خاص صف القلوب مع مناصرين بسكرة ومناصرين عنابة. Bon، قبل ما نهضر معكم رئيس لجنة الأنصار تسمع الشيخ يزيد جرين، معروف الساحة الفنية الرياضية وهو محامي في بسكرة، هذا تسمع. وعندنا واحد من السواش قديم في الأنصار، قديم جدا، سي كريمو معروف الساحة الفنية. ومعكم سي السيد معروف في الساحة الفنية تاع الرياضية كنت سابقا. وما ننساوش خويا حكيم، وما ننساوش قدور، وما ننساوش عمر طنبور. هم خوتنا هم اللي كانوا les comités supporters. صح، حنا راح نديروا فيديو هذا. انا على كنت عرضتوني ونشكركم على العرض والتكريم وبارك الله فيكم، والله الا دمعت. نشكركم ياسر. الله غالب مش قادر، يعني الله غالب مش قادر نتعظم عليها، يعني بوي مريض ما نخليش وحده. سامحوني على ما جيتش، بس راني على حقكم الرسالة هذه. Bon، هذه عجبكم الشيخ يزيد العنابه ان شاء الله في جرين. هذه هنا باللجنة الانصار، هذه نكرموها، نكرموها لجنة الانصار نتاع عنابه. هذه حنا تاع ال USB نكرموكم بالتكريم هذا. هاي وراي عنابه، عنابه جماعة لجنة الانصار تاع عنابه ان شاء الله. هاي وراي يجيك من عنابه ان شاء الله، ها يجي لعنابه ان شاء الله. ربي يجيبها لكم الشيخ يزيد عنابه ثم في زياد. تفضل الشيخ تاعنا. عندي قضية النقطة سي توفيق، خويا توفيق سامحني ياسر، انا كانت مجرد حساسية تاع كره قدم، وان شاء الله تطلعوا عمي، تطلعوا سنابر بربي، ان شاء الله تطلعوا القسم الاول الثاني ونلعبوا مع عمي الجاي، نلعبوا بعضنا الماتش الاول اتحاد عنابه واتحاد بسكره ان شاء الله يا رب العالمين. نحتفلوا احتفال كبير معكم ان شاء الله، ونهدي هذه ما عندي جيبي الخاص الصيد سي بسواردي، نبعثها لتوفيق خويا، يجيب لك سي توفيق خويا، يجيب لك سي زيد. هذه من عند السيد باش تسرقوا بيني وبينك، وهاي تروح رسالة لك direct. سي توفيق هديه تمر من احسن الدرجة الاولى، بعثت لك مسوار سي لك انا هديه لك سي توفيق. ونشكر اهل عنابه، ونشكر التكريم تاع عنابه، ونشكر رئيس النادي تاع عنابه، ونشكر كل مصير عنابه صغير كبير، وصفوا قلوب ما طرش در صغار وما ندير الحساسيات، حنا كبار ونعرفوا الاصول. وتحية كل supporters بسكره، وتحية كل supporters تاع 48 ولاية، وشكرا وتحية الرضا وتحية الجزائر.